وصلنا للاسم تاعنا وباش نحكيو اليوم على ماركة يابانية سوزوكي معروفة بالطبيعة بموتوراتها من أحسن سبورتيف في العالم الجي اس اكس ار، وبكراهبها زادة تصنع كراهب من الخمسينات وتعرفت باللي موديل اوف رود لي 4x4 نتاعها اسامي معروفين فيتارا ولا جيمني. أما في تونس زادت شهرت بالجام نتاعها دو سيتادين اي كومباكت كراهب صغار اللي يساعدونا يوميا بسوم مرفق ومش كان في تونس. باش نعطيكم معلومات مهمين اللي برشا ما يعرفوهمش. سوزوكي يصنعوا كل عام اكثر من 3 ملايين كرهبه، ديما موجودين في التوب 10 دي بلو غروند مارك اوتوموبيل، وخاصه اكبر كونستركتور دو فواتور كومباكت اي سيتادين في العالم. نيميرو 1 في الكراهب الصغار، عنده جام كبيره منهم سيت نوفيل بالينو. بالينو هذه تعرفت في تونس نجحت، اليوم نلقاو ان توت نوفيل جينيراسيون جدوها، هي ان سيتادين جايه دونك في الكاتيجوري دي رونو كليو فولكسفاجن بولو كيا ريو. والكراهب هذم اللي على باز اسمهم سيتادين خاطرهم نتاع السيتي نتاع وسط البلاد، خذاو الاسم هذا في الثمانينات والتسعينات، اما قد ما طوروا وكبروا في الجاباري في لي موتوريزاسيون ولا لي زوبسيون، ولاو توا ليكيفالون دو كومباكت، ان جاباري دو كومباكت تاع التسعينات يساعدوا دونك في طرقات طويل كيما توا ولا لي زوتوروت وين يلقاو راحتهم، وحتى في الزناقي في وسط البلاد كيما اليوم وين نجمنا نجربوها في سيدي بوزيد. ب 4 متر في الطول عندنا ان ديزاين تري اكيليبري صوبر زاده. اليوم موديلنا تجدد، نلقاو دونك نوفيل كالوندر بالطبيعه موجود فيها الكروم، وكي نثبتوا في وسطها عندنا ان ديزاين متغير على العاده، ما نلقاوش خطوط، نلقاو سيت افي فاغ. عندنا ان سيناتور لومينوز زاده جديده الاد بثلاثه نكت هذا، وكان ثبتوا مليح في وسط الاضواء نلقاو الداخلين غامق فاسون نوار لاكي، يزيد يقوي الغزره نتاع الكرهبه. نثبتوا في الفاس افون هذه نلاحظوا اللي عندنا هون اون كاميرا بجنب اللوجو، موديلنا عنده اون كاميرا 360 دوغري، اون اوفر اونيك في السيجمون هذا، حاجه نادره برشا. الفيرسيون هذه اسمها جي ال اكس، نجموا نعتبروها كيما لا فينيسيون اوت جام نتاع البالينو. وشنو اللي ضخم الكراهب اليوم هو لو كروماج، عندنا دونك دو كروم في الكالندر في لي بواني بورت زاده، وحتى في الكونتور نتاع البلار بالفيرغول هذه، بالتالي زاده نلقاو دو كروم هوني بالباجيت هذه موجود في وسط الكاميرا دو ريكول. عندنا زاده اضواء جدد افيك اون سيناتور لومينوز اللي ذكرنا الاضواء القدامين الاد بثلاثه نكت في وسط. تلك مع السيجمون تاع البالينو هو سلوي دي سيتادين، هذا بالنسبه للكبر كرهبتنا. اما بالنسبه للفضاء اللي موجود في وسطها والداخلين تنجم تنافس بسهوله دي كومباكت قد ما هي واسعه. مثلا الكوفر نتاعها زاده من اكبر واحد في الكاتيجوري هذه، تقريبا نفس الكبر مع الفورد فوكس اللي زايده 30 سم عليها. وفي وسط الفضاء هذا يتحس من القدام، وحتى من التالي عندنا حاجه نادره في لي سيتادين موجوده في العاده في لي كومباكت اي لي برلين، خاطر لازم فضاء باش يكون ليكيبمون هذا. هما لي زايراتور دير للركاب التيلانيين افيك دي بور يو اس بي، نلقاو ان بور يو اس بي كلاسيك اي ان بور يو اس بي سي.
قبل ما نحكيو على السائق نكملوا على الركاب على لي باساجي من التالي هون يحفروا برشا زاده الكراسي بوغ ان ميور اسباس او جامب. عندنا زاده اون تري بون غارد دو توا. نلقاو راحتنا في وسط بالينو حتى السائق. عندنا دي كونتور واضحين ما بيناتهم ان غراند اورديناتور دو بور ونجموا نحطوا فيه بوكو دافيشاج ديسپونيبل زادا كيما الكوبل ولا البويسونس. عندنا حتى لا بويسونس نتاع الاكسيليراسيون ونتاع الفريناج، حاجه نادره زادا في كهرباء صغيره كيما فهمتوا. سات بالينو عندها حاجات دي بتيت اوبسيون دي بتيت ايكيبمون اللي ماناش مستنسين نلقاوهم سور دي فواتور دو سو تيب لا. تحبروها اون بتيت فواتور افيك تو دون غراند. Et donc cette finition GLX توفر برشا اوبسيونات. نلقاو دوك un démarrage sans clé, la clé intelligente عندنا هوني un tout nouvel écran كبير برشا avec l'option Apple CarPlay et Android Auto. نلقاو الانترفاس تاع التليفون نتاعنا في وسط l'écran. دونك كل شيء يتحسن في كهربتنا حتى من الريزوليسيون تاع l'écran وين نلقاو الجي بي اس avec une qualité digne de Google Maps. تقول على تليفوننا بفضل Android Auto كيما قلت لكم و Apple CarPlay. عجبني ياسر كيما شكل البلانش دو بور وحتى من الكاليتي نتاع لي ماتيريو تحسنوا. مثلا نلقاو جلد دو سيميلي كوير sur les contreportes. البلانش دو بور هي زادت تبدلت خاطر ليكرون كان في وسطها موجود توا فاسون تابلت. ان تو نوفو فولون زادا موجود مع لو ريغولاتور دو فيتيس. هوني الفلس نتاع الريغولاتور دو فيتيس. هوني زادا اوبسيون ماهيش موجوده برشا في الكراهب صغار تزيد في راحه السائق. بالبواط اوتوماتيك نجمو نحطوا الفيتيس اللي نحبوا عليها على الاوتوروت مثلا ونقعدوا ان فيتيس دو كروازير. وما نساوش السيكوريتي عند سوزوكي. عندنا ان اكسيلون فريناج في كهربتنا et 6 airbags, 2 airbags frontaux, des airbags latéraux زادا وحتى من les airbags rideaux. حبروها une petite voiture avec tout d'une grande, un autre équipement unique dans son segment هو l'affichage tête haute. هوني واضح برشا ما عادش حاجنا باش نغزروا لي كونتور ديما عينينا على الكيس. قلت لكم سوزوكي عندهم تجربه كبيره ياسر في لي كومباكت لي سيتادين. هذاك اللي خلى كهربتنا بفضل السافوار فير هذا واستعمل الالومنيوم توزن كان 990 كيلو. ان بوا ريكور اللي يخليها عندها ان رابور بوا بيسونس كوريكت كيما الاستهلاك نتاعها متوازن برشا. قلت لكم دونك لي سيتادين نتاع توا ولاو عندهم دونك الخاصيات نتاع لي كومباكت اي لي برلين زادا مثلا نلقاو اون بواط اوتوماتيك. على الكراهب هذم ولاو تقريبا كلهم موجودين افيك دي فيرسيون اوتوماتيك كيما اليوم كرهبتنا افيك اون بواط اوتو ا 4 رابور. جوستومون مادام نحكيو على البيسونس نحكيو على قلب الكرهبه موتورنا 1 litre 4 واللي يحبوا لي 4 cylindres c'est un 4 cylindres. il عنده 16 soupapes donc un petit côté sportif في السونوريتي نتاعو في صوت كرهبتنا. مارك جابونيز دونك وكي نقولوا يابان نقولوا ونخموا فيابيليتي. دايوغ باش تفهموا لي سوزوكي من لي مارك لي بلو فيابل او موند من 2019 صار ان اكور ما بين لا ريفيرونس مونديال لو نيميرو 1 مونديال تويوتا وسوزوكي يوفروا لبعض الموديلات ان ايشانج. هذاك علاش البالينو هذا موجود زاد عند تويوتا اسمه ستارليت. تويوتا ياخذوا دونك راهبهم من عند سوزوكي ان جاج دو كروند كاليتي. ويعرفوا شو يعملوا. سوزوكي يصنعوا من احسن الموتورات دي موتور بور موتو باتو اي فواتور اون فري ريفيرونس. رسوم كهربتنا اليوم سيت فيرسيون جي ال اكس نتاع البالينو en boîte auto est très bien optionné. 75 مليون و900 دينار garantie 3 ans. وباش يكونوا موجودين دوت فيرسيون جوستومون باش ناخذوا عليهم اكثر معلومات.
Alors نواصلوا ونكملوا حلقتنا تاع مع رايد بكر ديريكتور كوميرسيال كار برو ديستريبيوتور اوفيسيال سوزوكي تونيزي. رايد مرحبا بك في اوتو برو. مرحبا صدري. ميرسي. الوغ نجمنا اليوم نجربوا دونك سيت توت نوفيل سوزوكي بالينو. بصفة عامة سوزوكي حبوا ديما كراهبهم يكونوا اون ريفيرونس في السيجمون تاعهم الكراهب صغار خاصة لي سيتادين اي كومباكت هذا في العالم وحتى في تونس puisque جبتوها avec beaucoup d'équipements. Exactement صدري. تعرف اللي تو les clients ils sont devenus de plus en plus exigeants. Donc حابين اخترنا ونجيبوا la version automatique avec le maximum d'équipements possible. Par contre باش نراضيو زاد الاذواق الكل اخترنا وانه زاد نجيبها en version manuelle. Il y a des gens qui préfèrent cette boîte que l'autre. Donc avec moins d'équipements واقل ايكيبمون ريان كو بور توشي زاد ان بودجي اللي هو يكون اقل وفي مقدور الناس الكل. فوالا دونك باش نلقاو الفيرسيون هذه جي ال اكس نجمو نقولوا لا هوت جام ونلقاو اوسي اون فينيسيون افيك ان بو موان دوبسيون اي اون بوات مانيوال. Oui, une finition GL avec une boîte manuelle avec moins d'équipements mais يمنعش وانه حتى زاد في البوات manuelle il y a plein d'équipements pas autant que celle-là en automatique خاطر تعرف انت كيما جربتها تو الاوتوماتيك. Il y a des équipements que dans ce segment-là, on ne trouve plus chez la concurrence. L'exemple de la caméra 360 degrés, l'exemple de la vision tête-haute, ZEDA aussi. Bien sûr. Il y a plein d'équipements de plus. Il y a un moteur sous le capot par rapport à l'ancienne ZEDA version. Là, on migre d'un litre 4 à un litre 5, c'est plus de puissance, c'est un cylindré akbar. C'est un moteur 4 cylindres comme d'habitude. Suzuki ديما تستحفظ على نفس الخاصيات نتاعها. C'est الحاجات اللي ميزتها على les autres par rapport au même segment. Voilà. Donc كملتوا العام برو avec cette Baleno. Vous avez dit une très belle année 2022, beaucoup d'événements في الجنوب avec la première académie de pilotage off-road avec les Jimny. كتنجم تعطينا un petit bilan تاع 2022. 2022 ما فماش ما احسن وانه de terminer avec 3000 voitures vendues. Pratiquement notre quota elle a été tout épuisé. D'une part, on est dans le top 5 des VP في تونس. ما فماش ما احسن هكا. وزيد على هذا في 2022 ما ننساوش اللي عندنا l'inauguration qui a été faite pour le camp Mars pour les amateurs de l'off-road. Les amateurs de Jimny في تونس. بخلاف هذاك il y a eu زاد le lancement زاد de la Celerio en deux versions la boîte automatique la boîte manuelle اللي خرجت في السيارة الشعبية اللي récemment مازالت كي بدات الكوميرسياليزاسيون نتاعها. Évidemment d'autres modèles vont suivre زاد sûr l'année prochaine. Voilà justement مادامك تحكي لنا على العام الجاي شنو هو الهدف quels sont les objectifs pour 2023. 2023 سي ايفيدون كو باش نسعاو باش نحسنوا من البوزيسيونمون تاعنا. تعرف اللي سنة كملنا سور لو توب 5 دي في بي en Tunisie. ان شاء الله العام الجاي يكونوا ما خير. Surtout qu'il y aura un rallongement au niveau, que ce soit au niveau de la gamme, d'une part, il y aura l'apparition de nouveaux modèles. Ouais. On va partir sur, Inch'Allah, il y a des modèles qui sont en cours d'homologation au niveau et de création de prototypes au niveau de l'usine. Il y aura l'apparition d'un nouveau modèle, un nouveau SUV. باش ندخلوا كيف زاد l'hybridation partielle بالنوفو موديل هذايا. يورا زاد دو ميم زاد لاباريسيون دو 3 نوفو موديل اخرين زاد ان شاء الله في الوقت اوبورتان ان شاء الله نعرفوا بهم. De plus, il y a une nouvelle agence qui va ouvrir ses portes, Inch'Allah, très bientôt en 2023. Ça va enrichir le réseau interne. On passe à 5 agences à part notre showroom l'année. Un troisième point sur 2023, kif l'ouverture du nouveau siège de Car Pro, Inch'Allah, Felkram. Un siège qui sera vraiment à la charge de Suzuki d'une part, et c'est un siège qui sera de haut niveau. حبينا باش نزيدوا نحسنوا اكثر في الخدمات وقت اللي نقربوا للكليونات نتاعنا. Voilà, واللي باش يستقبل cette toute nouvelle gamme. Merci beaucoup pour toutes ces explications. Voilà حلقتنا نتاع اليوم وفات ان شاء الله عجبتكم avec cette toute nouvelle Suzuki Baleno. انتم زاده تنجموا تعملوا ان تيست درايف وتجربوها في الريزو كار برو. انا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه.